السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة. في أحلى من الآيس كريم في الصيف والحر. في فيديو النهاردة هوريكم إزاي نعمل أحلى آيس كريم بطريقة سهلة جدا من غير مكنة، قوام كريمي جدا ورائع جدا. ومكونين 2 أساسيين. هنعمل آيس كريم ونكهات متعددة زي ما تحبي، نكهات قوية ونكهات خفيفة هترضي جميع الأذواق. 5 نكهات مختلفة في فيديو النهاردة هنعملها بطريقة مبسطة جدا. متنسوش لو عجبكم الفيديو اللايك والسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان ان شاء الله يوصلكم كل جديد. لو ما اشتركتوش في قناتي اشتركوا هتنوروني. ويلا بينا على الفيديو. اول حاجة معانا في المكونين الاساسيين هي كريمة الخفق السائلة والحليب المحلى المكثف، وده عملته معاكم في فيديو قبل كده وهيظهر لكم فوق في الشاشة اللي عايز يشوف طريقته. عشان نعمل الايس كريم هم دول المكونين الاساسيين ليهم. زي ما قلنا حطيت كريمة الخفق السائلة في الفريزر 10 دقايق قبل ما استخدمها عشان تدينا قوام ممتاز. ضربتها كويس جدا لحد ما بقت متماسكة جدا مع بعض. متضربهاش قوي زيادة عن اللازم عشان ما تفصلش منك وتعمل زبدة. تمام. وحطيت عليها الحليب المكثف وقلبتهم تقليبة بسيطة جدا بس المكونات امتزجت مع بعضها، وكده بقت خلاص جاهز عندي الايس كريم الاساس للفيديو بتاعنا النهارده. تمام. هنحط عليه بس رشة بسيطة من الفانيليا وكده تمام بقى جاهز معانا. تقريبا نص معلقة. قلبته كويس مع بعض وخلاص كده جاهز معانا. اول فليفر معانا النهارده هي نكهة الفراولة. تقريبا ده نص كوباية من الفراولة المجمدة وسبتها لما فكت شوية. هضربها لحد ما تبقى بيوري وهضيف عليها 3 معالق من الايس كريم الاساسي اللي احنا عملناه. طبعا هنا الكمية زي ما انتي عايزة، هسيبها طبعا لذوقك وعلى حسب ما تحبيها. ينفع نستبدل كريمة الخفق بأي كريمة تانية؟ طبعا ينفع بكريم شانتيه الباودر تحطي عليه اللبن يكون متلج جدا. تمام. ينفع نستبدل الحليب المحلى المكثف بأي حاجة تانية؟ لا ما ينفعش. هو مش بس بيحلي الآيس كريم، هو بيديله القوام المتماسك الكريمي. الطعم بيبقى جميل قوي زي ما نكون جايبينه من بره، وده الأساس في الآيس كريم. تمام. ودي أول نكهة معانا هو آيس كريم الفراولة. خلاص جهزت معانا، بحطها في الكوباية وعلى طول على الفريزر. غطيها. هضربها بس كويس ضربتين 3 كده عشان لو فيها اي فقاعات هوا هتطلع معاكي لفوق كده تبقى القوام متماسك والمزيج جاهز معانا. غطيها كويس عشان ما تلقطش اي ريحة من الفريزر وعلى الفريزر على طول. تاني نكهة معانا هي المانجا. لو مجمدة عندك برضو سيبيها لما تفك شوية واضربيها بالهاند بلندر لحد ما تبقى، او في الخلاط زي ما تحبي اللي موجود عندك المتاح، لحد ما تبقى كريمي خالص زي ما احنا شايفين كده. وهحط عليها برضو 3 معالق من كل حاجة عملتها تقريبا في النكهات الفاكهة اللي عملناها اللي استخدمتها سواء الفراولة أو المانجا. تقريبا نص كوباية على 3 معالق كبار من الآيس كريم الأساسي اللي هو الفانيليا. النكهات دي المانجا أو الفراولة للناس اللي بتحب القوام يبقى خفيف شوية. هنحطها في الكوباية بتاعتنا. أسهل قوي وحلوة جدا الكوباية للأطفال طبعا والكبار والصغيرين. انتي مسكيها بالمعلقة وتحسي بجو البرد، جو كافيهات كده أو زي ما بنطلع بره ونجيبها من بره. تمام. ودي كانت تاني نكهة معانا. تالت نكهة معانا وهي بقى النسكافيه، وده لعشاق القهوة هتعجبهم قوي النكهة دي. معايا معلقة من النسكافيه أو القهوة سريعة الذوبان ومعلقة من الكاكاو الخام، وقلبتهم على 3 معالق من الآيس كريم اللي عملناه في الأول الأساس. النكهة طبعا زي ما تحبي كده. خلاص قلبتها كويس وهنحطها بقى في العلبة. ممكن تحطي اي نكهه انت عايزاها، اي نكهه تضيفيها للايس كريم. احنا اهم حاجه عملنا الاساس اللي هو المكونين الاساسيين اللي هي كريمه الخفق والحليب المحلى المكثف، ودي كانت في الاول زي ما احنا شفنا. اي نكهه بقى تضيفيها تانية زي ما تحبي. رابع نكهه معانا هي الشوكولاته النوتيلا. هحط بقى معلقه من الكاكاو وهزود عليها بقى معلقه كبيره كده من شوكولاته النوتيلا. هتعجبكم جدا النكهه دي. حبيت تكون ال5 نكهات اللي موجودة معانا في فيديو النهاردة ترضي الأذواق المختلفة.
يعني اللي بيحب النكهات القوية أو نكهة القهوة، نكهة الشوكولاتة، نكهات الفاكهة، كل النكهات هترضي جميع الأذواق إن شاء الله. خلاص كده جهزت معانا رابع نكهة، خبطتين بس لتحت زي ما قلنا عشان خاطر نطلع فقاعات الهواء اللي موجودة فيها ويبقى الخليط متماسك. وآخر نكهة معانا موجودة هي الفانيليا، حبيت أسيبها كده لوحدها. الفانيليا طبعا كلنا بنحبها، وشوية بس تشوكلت شيبس كده على الوش. طعمها كان حلو قوي لما تيجي تاخدي المعلقة كده وعليها الشوكلت شيبس، شوكلت شيبس مع الفانيليا في البق كده بيدوبوا دوبان كده، الطعم كان أكتر من روعة. سؤال بس بسيط بس ليكوا، ايه اكتر نكهة بتحبوها؟ يا ريت تكتبولي تحت في الكومنتس، هستنى رأيكم وتجربوا النكهات دي، هتعجبكم ان شاء الله جدا. كل ده بقى على الفريزر 8 ساعات ل 12 ساعة زي ما تحبي طلعي بقى كده، ويعني استمتعي بالايس كريم بجد اكتر من روعة. وزي ما احنا شايفين كده البولات شكلها وطعمها يجنن، والشوكليت شيبس كده فوق كمان على الوش، يا سلام بالمعلقة كده وتاكلي وبألف هنا وشفا. هيعجبكم ان شاء الله، متنسوش تجربوه وتقولي لي رأيكم في التعليقات تحت ايه. واللي بيحب نكهة معينة يا ريت تكتب لي تحت في الكومنتس، ولو ما اشتركتوش في قناتي اشتركوا، هتنوروني، ومع ألف سلامة.